وهكذا باش انا حبيت برك نعاود نولي الجيل تاعكم، جيل 1990. كثير من الناس بدات تتكلم الان على الامكانيات، قال لك في وقت من الاوقات كانت فيه امكانيات كبيره. انا حبيت برك نذكر المشاهدين الكرام، قالوا لي واحد المعلومه حبيت نتاكد منها، est-ce que c'est vrai سنه 1990 لما فزتوا بكاس افريقيا عطاو لكم machine تاع الناموس؟ حقيقة صح. صح. وهذه نأكدها لك ون confirmer ها لك. وعلى بشير قال لك كرتونه. كرتونه تاع les capsules. تاع les pastilles. les pastilles. سنه 1990. والله. كاع يسكنوا وين الناموس. صح. كيفاش علي؟ دوك عطاو لهم machine تاع الناموس وهذوك les pastilles، ça veut dire انتوما تاع تسكنوا في الناموس وديو الناموس. لا، اللي يتكلموا الناس على الامكانيات، الناس ربما ما على بالهاش بلي سنه 1982 بعد التاهل الى المونديال شحال ديتوا عليه بريما؟ عطاونا، شوف، عطاونا كيما عطاونا 2 ملايين و500 ولا 400، حاصل 2 ملايين ونص. qualifi تو المونديال. ايه، مونديال هذه وحده، وخلينا هذيك ما تديهاش فريجيدار. تروح زعما تعرف واحد، جيت لعبت coupe du monde يعطيك فريجيدار. هذه دركا تروح الناس يديروا لك هكذا. هذه وحده. انا شافي هذوك 2 ملايين بعد الطوموبيل تاعي كانت شويه، بزت هذوك باش جبت طوموبيل normale. عطاونا bon سوناكوم، بصح تخلصوا. bon سوناكوم. ايه، ماشي bon تما تروح باطل، تروح تخلصوا. ما كانوش عندنا امكانيات، حنا كنا نباتوا généralement في 5 juillet. كاين وين ال banc يعمل غز غز، يضل يغني لك تقول موزار. كاين وين القطره، ايه، faut dire ce qui est صح ولا لا لا جمال؟ او هنا حاضر. الان بيتكلموا على الامكانيات. في وقتكم كانت امكانيات. كاين وين شنابر، وين القطره تساح، فهمت كيفاش؟ القطره تساح، وكي نلعبوا وخطرت شحال نقعدوا في regroupement، قالت 4 ايام ولا شحال كانوا يعطيونا تاع regroupement؟ 4000، 4000 في النهار تشري قيس كاسكروت. الفرق في الخارج. même pas. الفرق في الخارج. وقالوا لي فزتوا على زيد نعطيك معلومه، كي كنا رايحين نلعبوا coupe du monde 82، شهر من قبل la coupe du monde رحنا للخيخون هكذا، رحنا للخيخون pour repérer وين ساكنين ونديروا match و entraînement ونجيو. وحنا هذاك النهار الطياره حبطت بينا واحد الميل مات. كيما متناش لتما ربي الحمد لله، طباسه طايحين مصروعين، déjà ما هضرناها. وداير كي ولينا باش نوليو رحنا ب avion militaire من اركل، tellement خفنا. خافوا parce que الطياره طاحت، تقريبا طاحت. هبطنا في l'aéroport في مدريد. مدريد نمشيو à pied مش عارف 500 متر l'aéroport باش ناخذوا national الخيخون، ولا vol على 4 العشيه ولا 5، مازلنا ربع ساعه. و restaurant تما يزقينا، هو restaurant كان فوق، قلنا روحوا كش ما تاكلوا هذه l'équipe nationale. شحال عطاونا pesetas؟ 5000 ولا 10000 pesetas. هذا ما كان. ان درنا في ال cercle هكذا في داخل l'aéroport في الطحطاحه. même pas réunion. تما في الاخر هاكو باش يوصلوا. انا تكلمت، ها مرزقان حاضر، كويسي حاضر حاضر. قلت له كيف 5000؟ انت دائما تهضر. زاد لنا 5000 شغل حلوه هاكو. زاد 5000. وال restaurant الفوق ما داوناش ناكلوا، ويتكلموا على الامكانيات. مع احنا كانت حاجه واحده اللي كانت لعبنا، كان زوج حوايج، كانوا المسؤولين يجونا ال vestiaire شبيت دولة كانت تجي مساعدية الله يرحمه جمعة ويتكلمونا على الثورة والشهداء، كنا ندخلوا هكذاك بالقلب وبالنية وزادمين، c'est tout. مرضنا انا من l'Afrique، مرضت la jaunisse قريب مت، فهمت؟ alors ما كان ما يزيدوش يتكلموا على الامكانيات. دركا راهي l'Eldorado ادي والسكوت يرحم والديك باش ما نروحوش لحاجه. انا حبيت بك تكلمني على مباراه المغرب، شحال ديتو Algérie Maroc 5؟ المغرب، الجزائر وال Maroc كان problème سياسي تاع المروك، وحنا هذاك الوقت وكذايا في 5 juillet toujours مساعديه الله يرحمه جاو ال gouvernement معمره شخصيات، جاو تكلمونا على المقابله هذاك ت représenter l'Algérie وهادي وهادي. دخلنا لهيها ضربناهم بخمسه، وال retour ضربناهم بثلاثه. شحال la prime؟ 200000. قولي ما ديتهاش بصح انت. 200 ما ديتهاش bien sûr، خاطرش كان مسؤول اللي ما لازمش هو يمد la prime. ايوا نديرو سكاتش عليها. مسؤول ما لازمش يجي يمد هو l'enveloppe، normalement يجي مع يمدها السكرتير، كان سوكان ربي يرحمه عبد الرحمن كان يمدها، mais هذا مسؤول مدها. طالبي الله يرحمه قال لي روح تدي la prime في بيا. قلت له محمد جيبها لنا، حنا مدارينا. راح ليه قال له تاع، قال له قول له هو يجي يديها. قلت له اقسم بالله ما ندينا، عندي النيف، لا اليوم ما ديتهاش 200000. تاع الماتش تاع المره. ما ديتها، واش انت تمدها؟ خاطرش هذاك كان ضدي هذاك. يا ولدي خلينا نقولوا، شوف، تكلموا على هذا الفريق، انسوا القديم. الله يعاونهم بصحتهم، ان شاء الله يديو حتى ماشي غير Coupe d'Afrique. لا، باش نذكروا فقط الاموال اعطيو لهم، بصح ما تقولوش كانوا عندكم الاموال. كان عندكم الامكانيات، خاصة لانه صح ما كانوش عندكم الامكانيات. نذكروا فقط في سنة 1990 على l'affaire هذه، باش الناس تعرف بلي ديتو تاع الناموس، ماشي تاع الناموس مع les pastilles. من بعد ومن بعد عطاوكم 18 مليون من طرف رئيس الجمهورية بعد تدخل وزير. شوف، عطاونا 18 مليون و4 millions de lires، l'équivalent تاع 2 millions. هذه ومن بعد ما صارت تسمى حياه، يعني c'est pas parce que كان فيه اجتماع. احنا سمعنا باللاعبين، احنا سمعنا باللي داروا اجتماع مع المسؤولين، كيفاش ما تعطيو لهم والو، داو Coupe d'Afrique الجزائر. صاحبي، sinon لو كان ما كانش فيه اجتماع، لو كان ما كانش فيه يعني تبقى في الناموس. bien sûr، غادي يعطي لك، مانيش عارف واش يعطي لك. ونسيت، عطاونا 200,000، بصح من بعد استقبلنا هذاك الوقت رئيس الحكومة هنا في قصر الحكومه. في قصر الحكومة اللي راهو actuellement تاع l'intérieur دوك راهو. وزارة الداخلية الان. تما احنا قلنا خبزه، غير قاعدين غير نستناو. بعد لحقوا المسؤولين وكذا، petit discours، جاب باطا وجا علقنا كل واحد médaille. وخلاص. خلاص، هذيك بها ترفع بها. jus وغازوز. هذيك gâteau، jus و discours وروح تعمرت. والان باش ما بقاوش في المنتخب الوطني، الناس ما يتكلموش الان على الامكانيات في هذاك الوقت. لعبنا على جال الجزائر. لعبتوا على جال البلاد، صح. اليوم كاين مركز سيدي موسى، الله يبارك، كاين اموال، كاين les frais de mission يوميا، كل واحد يجي stage يدي les frais de mission. وكان les contrats. نذكروا فقط، تورينا الصور المخرج تاع les contrats publicitaires، كاين تاع ذهاب المنتخب الوطني. اليوم نذكر برك حاجة عليه، اليوم شفناهم قبيلة الصور تاع المنتخب الوطني اللي سافر اليوم الى اثيوبيا. نعطي برك معلومة على الامكانيات اللي كاين دوك وما كانش بكري. المنتخب الوطني اللي سافر اليوم لاثيوبيا يوصل قبل المنتخب الاثيوبي اللي سافر بعد المباراه. المنتخب الاثيوبي سافر يوم السبت، يوصل اليوم الاحد في الليل، parce que ما يروحش direct. voilà، حنا تاعنا reposaو البارح ويروحوا اليوم، راحوا اليوم على 11 avion spécial، يوصلوا قبل المنتخب الاثيوبي. logiquement نضربوهم بال double، 14. ضربوهم ب 14. لا، ارضية الميدان ماهيش في حاله جيده، ولكن المهم احنا هو تاهل المنتخب الوطني، والمباراة تلعب يوم الثلاثاء كما قلنا منذ قليل. والمنتخب الوطني نبقاو نشجعوا فيه، ولكن ما نديروش مقارنة بين الجيلين، ما نديروش مقارنة بين جيل ما كانش عنده هذه الإمكانيات وقدر أنه يحرز على كأس إفريقيا سنة 1990 وما كانش. كل وقت وقته. احنا لعبنا وقتنا، on aurait aimé يكونوا كانوا الدراهم، mais اللي كانت غير كانوا même sponsors نحاو منا. ولا شفيت 5 juillet خي كيجو Puma، Adidas، باتريك مسؤول او مات، الله يرحمه. على كل حال ما نجموش نهضروا. باش تلعبوا المونديال قال لكم. والو، صباط خي تلعب صباط، باش راح تلعب؟ عندك صباط ت fabriquer صباط made in Algérie؟ ما ت fabriquerش، تلعب يا باديداس يا بيما. وهذاك الوقت باتريك، واش عليه نجوزوها. eh ben صابنا كل واحد مع زوج ولا جا قالنا réunion réunion، واش كان؟ قال لك ما نحب حتى واحد يلعب بالاخر، s'il faut تلعبوا بالصندالات. بهذه الكلمة ما ننساش، طلع نحط في القبر، تلعبوا بالصندالات. même اللي يعطيونا هما ما حبوش، mais c'est pas possible. يعني même حنا في لعبنا Coupe du monde في ال Japon، صبغنا صبابط تاعنا بيما، صبغناهم. قال لك لا لا، ما تلعبوش. لا لا. قال لك ممنوع. سي فريد نزار، اللي انا نظن بلي انا هذا الجيل يعني عاش يعني شوية تهميش من ناحيه، ويقول لك يعني حتى باش يعطيو لهم هما اموال لا لا. والان يجوا بعض الافواه اليوم يتكلموا على انه كانوا امكانيات في سنوات الثمانينات وكان مركز 5 جويليا. لا، ما لازمش، كل واحد نعطي له حقه. هذا الجيل امتع الجزائر والجيل.